السلام عليكم. اليوم ان شاء الله هكا البنات غادي نحضروا مع بعضياتنا واحد الاشكال نتاع الحلويات هكا منوعه اللي ما تتحتاجش للعجين. كي وعدتكم في الفيديو اللي سبق البنات، هاد الحلويات هادو ما تحتاجوش للعجين. عندنا فيهم نفس العقده نتاع اللوز باش خدمنا في الفيديو الاول والثاني، غير هاد العقده البنات ما تنجيروش فيها مزهر. صافي تنزولوا مزهر وغادي نديرو في بلاصتو واحد شويه نتاع الماء، قطعتين تاع الماء من العادي من الروبيني، وغادي نخدموا به اللوز. ما نديروش المزهر في هذه العقده هذه. غادي نكتب لكم هذه العقده هذه في صندوق الوصف في الصله هكا باش تفهموا. المهم غادي ناخذ العقده نتاعي وغادي نقسمها على خمسه. انا غنخدم معكم 5 شكلات. غادي نسخى معكم اليوم البنات. غادي نخدموا 5 تشكيلات في فيديو واحد. كان بالممكن تاعي باش نخدم كل فيديو بوحدو نحط لكم كل وصفه بوحدها، ولكن انا غادي نحط لكم فيديو واحد فيه هاد 5 تشكيلات اللي ساهلين وتطيبوا في 10 دقائق البنات، تتوجدوا بكل سهوله. اي مبتدئه ممكن ديروهم. غادي ناخذ العقده نتاعي غادي نقسمها على 5 كما قلت لكم. غادي نقسمها على 5 هكا. وبالنسبه للبنات اللي ما شافوش البلاطويات اللي خدمنا، سيروا شوفوهم البنات، ولا غادي نحطهم لكم حتى هما في صندوق الوصف، دخلوا شوفوهم باش تفهموا. راه فيهم اسرار العقده نتاع اللوز هكا باش تجيكم معلكه، فيهم العجين باش غادي نخدموا جميع حلويات اللوز، فيهم كل شيء البنات. ترجعوا شوفوهم. وإلا كنتو اول مره تشوفوا القناه تاعي ما تنساوش تشتركوا فيها هكا باش توصلوا بكل جديد البنات. الا كانت يهمكم غادي نقسمها متساويه البنات هكا على 5. ما تنساوش البنات هكا تبارطاجيو لي الفيديوهات الا بغيتوا مزيد من الاقتراحات. انا تاكله عليكم نتوما باش تبارطاجيو ليا وتعاونوني هكا في القناه نتاعي باش تنتشر البنات. لحقاش طلبت بزاف تاع اليوتيوبرز الصراحه، وانا ماشي من النوع اللي تطلب. هنايا بعدا درت النكهه نتاع البيستاج البنات، وغادي نبدا نخدم في هذه العقده هذه تاعتي حتى تولي فيها هذيك النكهه واللون تاع البيستاج. قلت لكم طلبت بزاف تاع اليوتيوبرز تاع البنات، وانا ماشي من النوع اللي تطلب. انا ما تنبغيش الصراحه نطلب، ولكن القناه تاعي كي تشوفوها واقفه هادشي اللي خلاني نطلبهم. وفي الاخير كلهم قليل اللي توقف معاك. منهم صراحه بيت المعجنات رائعه، منهم كاين البنات اللي حطوا لي هكا في المنتدى، وكاين البنات اللي تيستغلوا في اليوتيوب. كاين قنوات اللي كبار تيستغلوك انتيا صغيره باقيه الله باديه تطلبي منهم المساعده، تيوليو هما تيقولك حتى لنا في المنتدى ديري لنا. والصراحه تتعرضي بزاف تاع الاحراج والكذوب وشحال من حاجه. انا ما كنتش فاش دخلت لهاد اليوتيوب كانت تصحابني واش عالم زعما عالم زوين وهكا والناس عاديين بحالنا. ساعه لقيتو عالم اخر الصراحه، عالم اخر. كل وحده تضرب على جهدها وكل تضرب على قناتها، وما تيبيوش يتعاونوا معاك، خصوصا الا دخلوا شافوا قناتك زوينه والوصفات زوينين. سبحان الله العظيم ما تيبغيوش يتعاونوا معاك بالمره، ما عرفتش علاش. صافي هي بالنكهه نتاع البيستاج كي قلت لكم. دابا طولت عليكم انا في الهضره. غادي ندوزو الشكل الثاني، غادي ندير فيه النكهه نتاع الفريز. ممكن ديروا النكهه تاع الفريز اولا النكهه نتاع الفرامبواز، وتا هو تخدموه بنفس الشكل البنات. مزيان تتخلط هاد العقده هادي مع هاد النكهه. انا تفضل ليا الطاجين البنات. تنهضر معكم وطاجيني تيفيض مبقيتش مركزه الا تتسمع. صافي هكا مزيان. تيبقى اللون على حسب الاختيار تاعكم. ممكن تضيفوا الملون اولا تكتفيو غير بالنكهه، وإلا بغيتو كتر عطي اللون غادي تضيفوا الملون البنات. انا غادي ندير غير النكهه، ما غاديش ندير الالوان. صافي هي خدمت لي العقده نتاعي مزيان. غادي نقطع معكم البنات، غادي نمشي نشوف طاجيني اش وقع به. غادي نرجع لكم باش نكملوا. بالنسبه للشكل الثالث البنات، خديت
العقده نتاع اللوز وضفت عليها هنايا الكاكاو، بودره الكاكاو. صافي حتى هي بنفس الشكل حتى تتلبس ليكم هكا بودره الكاكاو وتجي كحله هاد العقده نتاع اللوز. صافي على هاد الشكل هذا غادي نحيد انا هذا، غادي نغسلو ونعاود نرجع معكم. غادي نخدمها بعدا مزيان هانتوما تشوفوا كي خدات هذاك اللون الاسود. صافي غادي نحطها حتى هي جانبا، ندوز نغسل يديا ونغسل هاد البول هذا ونعاود نرجعو ان شاء الله. الشكل الرابع غادي ناخذ العقده بنفس الشكل، غادي نضيف عليها النكهه نتاع الحامض وغادي نخدمها. ما كملت لكمش قبيله، قلت لكم البنات الا عقلتو في رمضان قلت لكم راه طلع ليا طونسيون 16 كان بسبب الصراحه بسبب اليوتيوب، بسبب اليوتيوبرز اللي طلب، بسبب شحال من حاجه، بسبب الكذوب تاع بنات القنوات اللي تيقول لك ساعدينا حتى نطلعوا غادي نساعدوك، بسبب بزاف تاع الحاجات. تعلمت منه بصراحه بزاف تعلمت بانه كاين نفاق، كاين الكذوب، كاين ما تيقيش، ماشي اللي قال لك شي حاجه تيقي. وكنت انا من النوع اللي تيثق بزاف على البنات، وتتقولها لي الوالده تاعي تتقول لي انت راه شي نهار يديك شي حل. صراحه تنثق بزاف. وكنت واحد المره البنات كنت عرفتي اش طرا ليا، كنت حطيت الوصفه نتاع البسطيلات نتاع اللحم، وكانت واحد البنت قالت لك راني تنتحم وبغيت بسطيلات تاع اللحم، وتيقتها صافي قالت لي غتصايبيهم، قالت لي عافاك وانا راه من اكادير وراه ساكنه هنا في مراكش وما عندي حد غير انا وراجلي وما تنعرفش نطيب وهذا وهذا وهذا. المهم تيقتها زعما راني مجبده، قلت لها غتصيفط لي واحد الاوديو باش غادي نسمع الصوت نتاعك زعما واش بنت، زعما انا مجبده راه ما اللي كنت تهضر معايا شي راجل. فعلا صيفطت لي الاوديو نتاعها ولقيتها بان بنت. قلت لها صافي غنصايبهم لك، قلت لها المول الدار قال لي ما تصايبيش انت تتثقي في الناس وهذا وهذا. قلت لها شوف البنت مسكينه راه تتحم وتطيح وهذا وهذا، ما كانش اللي يصايبهم لها، ما صايبتهم لها انا وقصداتني ما يمكنش نقول لها. صافي مشيت خرجت كنصاد بحال هذه مثلا البنات مراكش تيكون سخون كنصاد. صافي وخرجت ومشيت تقديت داكشي اللي خصني وجيت وقديت البسيطلات وطيبتهم في ديك الحراره. ايوا صيفط ليها قلت لها صافي انا راه وجدت البسيطلات فين نتلاقاو باش نعطيهم لك. وهي تقول لي انا دابا راه في الكلينيك، انا راه مشيت كنت نازله مع الدروج وطاح ليا بنادم، انا راه في الكلينيك. قلت لها اين كلينيك نجي عندك، انا راه قلت لك البسيطلات. المهم اين كلينيك، انا قلت لها بالعين، قلت لها اين كلينيك نجي نطلع لك، حيت عرفتها صافي تتكذب. صافي هي تقول لي لا بلا ما تجي وهذا راه مالي عليا الطبيب الزياره بلا ما تجي انت. وبغيت نخرج وبغيت نمشي عند ماما لاكادير، تنجي من اكادير عاد باش نتلاقى انا وياك. صافي انا قالت لي وانا نعيق بها راه كانت تكذب عليا حتى جاني نيار هذاك النهار ثاني. ايوا جمعتهم حطيتهم في الفريكو جا مول الدار، ما قدرتش نقول ليه شي حاجه، ما قدرتش نقول ليه راه هذيك البنت كذبات عليا، والله ما رضيتش. صافي جبتهم وانا حطيتهم لراجلي والباقي فرقتو وسكت. فات المده قلت ليه راه هذوك البساطلات راه كان لي راه انت ديما تتيقي الناس. المهم صافي البنات هما العقدات بعد ما وجدوا تيجيو على هذا الشكل هذا. غادي نجيب دابا القطعه باش غادي نخدموهم وغادي نبداو نخدموا فيهم. صافي بعد ما ركبنا العقده البنات على هذا الشكل هذا تناخذ بلاستيكه نطويها على جوج، تنحط العقده في وسطها وتنطلق بالدلاك عادي. العجين ما خصوش يكون رقيق وما خصوش يكون غليظ بزاف البنات. المهم نتوما تحكموا فيها كيف بغيتو. غادي ناخذ هاد القطعه هذه البنات اللي خدمنا بها ديك المره. هاد القطعه هذه البنات خدمت لكم بها وغادي نعاود نخدم لكم بها هاد الشكل. علاش؟ باش الا خديتوها تخدموش بها شكل واحد وتحطوها وتقولوا راه صافي، لا راه ممكن تخرجوا منها اشكال متعدده هكا. صافي خديتها
درت عليها هنايا شويه نشا هو كيبان لكم، وغادي نجي غادي نقطع هكا. شفتوا هادو من الاشكال الساهلين البنات هكا اللي بلا فران. صافي تنخرج تندفع هكا وتنحاول نحيدها. هي راه تتبي شويه الخطره البنات هكا باش تحيد لكم. صافي هي غادي نعاود ندير معكم وحده اخرى. العقده تاعت اللوز هذه غادي نعاود نحطها تنطلقوا بنفس الشكل مقطعه بالمدلاك، ما تكونش رقيقه وما تكونش غليظه. غادي نرشوا بالنشا، الا ما عندكمش النشا ممكن ديروا الطحين. صافي وتنبدا غادي نطلع القطع نتاعي وغادي نبدا نقطع هكا وننزل باش ترسم ليا هذيك الرشمه. صافي تندفعها بهذا الشكل هذا ونبدا نزول ليها هكا في الجوانب. غادي نحاولوا معاه غير بشويه كي قلت لكم باش ما تخسرش لينا هذيك الرشمه. صافي تنبداو نخرجوها شوي بشوي. هي راه غادي تبدا تتنزل، ها هي نزلت تجي على هذا الشكل هذا. غادي نبقى مستمره انا البنات حتى نسالي الكميه اللي عندي بالنكهات ب5 ها هما تيجيو على هذا الشكل هذا. غادي نخليهم حتى ينشفوا تقريبا واحد 10 دقائق في الكوزينه. من بعد غادي نشعل الفران وغادي ندخلهم تقريبا واحد 10 دقائق، ما تياخذوش وقت كبير. وغادي نخرجهم وندوزو باش نعطيكم المقادير نتاع الحشوات المختلفه نتاوما. صافي الحلوه بعد ما طابطه البنات كي قلت لكم تخليوها في الفران تقريبا 10 دقائق ما تفوتوهاش باش ما تيبسش لكم. دابا كي خرجتها من الفران البنات وهي باقي سخونه تناخذ الناباج وتندهنها به. صافي باش تشرب هذاك الناباج مزيان. وممكن تدخلوها الفران وهو دافي، طفيوه ودخلوه دافي باش هكا تشرب هذاك الناباج وما تبقاش تتلصق. صافي دابا غادي ندوزو للحشوه باش غادي نعمرو. هنا كيف ما تشوفوها بالنكهه نتاع الكاكاو درت ليهم شويه تاع الناباج والغليكوز من الوسط. شفتوا كي تينشفوا تيوليو تيتهزوا بعدا بسهوله تينشف هذاك اللوز. درت لهم شويه الناباج والغليكوز ودرت لهم هذوك الحجرات تاع الشوكولاته الملونين بالبيض والكحل تيجيو على هذا الشكل هذا. صافي باش تيثبت عليهم. هادو اللي بالنكهه نتاع البيستاج درت لهم هكا هاد الحجرات هادو في اللوينات ها هما راه تيتباعوا متوفرين البنات هكا في اللوينات. زين كي قلت نقول لكم دائما تيبقى على حسب الاختيار ديالكم. هادو هي افكار انا تنعطيهم لكم وانتم بدعوا كيف بغيتوا البنات. غادي ناخذ هنايا عندي بالنسبه لهادو اللي بالنكهه تاع الحمض غادي ناخذ ليهم هنايا عندي شويه تاع الاناناس مقطع رقيق، عندي شويه تاع اللوز الفيلي خلطتهم مع بعضياتهم. غادي ناخذ شويه تاع الناباج والغليكوز وغادي نخلط معاهم هاد الحشوه هادي باش غادي نعمر باش تجي معلكه هذيك الحشوه وتتلصق تتثبت على بعضياتها ما تطيحش لنا من وسط الحلوه. غادي ناخذ كي قلت لكم واحد شويه تاع الناباج هكا على حسب الحليوات اللي عندكم. غادي ناخذ شويه نتاع الغليكوز. صافي وتنحركوا هاد العناصر هادو حتى تينسجموا وتنعمروا بهم هاد الحفيرات اللي بالنكهه تاع الحامض. وبالنسبه لهادو اللي بالنكهه تاع الليمون خديت هنايا شويه تاع قشور الليمون معسلين وضفت عليهم شويه اللوز افيلي حتى هما نفس الطريقه، شويه الناباج وشويه الغليكوز وتنخلطوهم وتنعمروا بهم. هذه هي الحشوه الثانيه. هادو اللي بالنكهه البنات تاع الفريز خديت لهم هنا شويه تاع الفريز مقطع، يعني الفريز مجفف راه تيتباع، وشويه تاع اللوز افيلي حتى هما الناباج
والجليكوز. ممكن البنات ديروا غير نكهه وحده، ممكن هكا تشكلوا. انا عطيتكم هنايا افكار متعدده وانتم راه ممكن تختاروا منهم غير وحده وبحشوه وحده وتزينوا بها البلاطويات نتاعكم. صافي كنخلطوا هاد الحشوه هادي تاعنا مزيان حتى تتعلك لينا، باش منين نحطوها ما تطيحش لينا على الحلوه البنات. صافي على هاد الشكل هذا غادي نزيد واحد شويه هكا تاع النباج وغادي نبدا نعمر في الحليوه تاعي. غادي ناخذ الحشوه، غادي نجيب الحليوه وغادي نجي للوسط وغادي نحط الحشوه نتاع الفريز واللوز ايفيلي تجي على هذا الشكل هذا. صافي الاخرين حتى هما بنفس الشكل، تنخلطوا الاناناس مع اللوز ايفيلي مزيان وتنعمروا حتى هما هادوك اللي بنكهات الحامض ودوك اللي بنكهات الليمون كي قلت لكم بقشور الليمون معسلين واللوز ايفيلي حتى هما، وبنفس الطريقه تنعمروا حتى تنساليو. وغادي نسالي ان شاء الله هكا باش نوريهم لكم البنات الشكل النهائي تاعهم في طبق. هذا هو الشكل النهائي البنات تاع الحلويات اللي حضرنا اليوم. تيجيو على هذا الشكل هذا 5 النكهات اللي رائعين، تنتمناكم هكا تجربوهم وساهلين ما فيهمش شي خدمه بزاف، تتحضروا بكل سهوله البنات. انا زينتهم بواحد شويه تاع العقيق هو اللي تيبان لكم، شويه تاع العقيق ابيض بالنسبه لهادو، وهادو درت لهم واحد شويه تاع البيبيت دو شوكولا باش تعطيو واحد المناظر اللي زوينين. غادي نجيبهم لكم باش تشوفوهم هكا. ولا تبغيو مازال اقتراحات هكا تاع حلويات ساهلين البنات بدون عجين خليو لي هكا في التعليق، غادي نحط لكم ان شاء الله المزيد من الاقتراحات. ها هما معرفتش واش باينين لكم مزيان. صافي البنات تنديرهم في واحد القواخطات، هذوك القواخطات فاش تقدموا الحلويات صافي تنزينوا بهم البلاطو تاعنا، تتحضروا كي قلت لكم بكل سهوله 10 دقائق ها هما واجدين، ما تياخذوش وقت طويل. وهادو هما الحلويات اللي كنت قدمت لكم في الحلقه السابقه. بالنسبه للبنات اللي ما شافوهمش رجعوا للقناه البنات هكا شوفوا الفيديو اللي تحط قبل من هذا، راه حطيت فيه اشكال اللي رائعين بالعقده نتاع اللوز وعجين اللوز اللي ممكن هكا تعمروا بهم الطبله تاعكم. وإلا بغيتو مزيد من الاقتراحات هكا نتاع اللي بالعجينه ولا اللي بلا عجينه خليو لي في التعليق وبارطاجيو الفيديو هكا البنات مع العائله والاحباب. وبصحتكم وراحتكم.